Salam alaikum, marhaba bikum في le live de l'émission Parlons auto de moteur Poema. بطبيعة الحال à travers l'émission كنجاوبوا quasiment على toutes les questions اللي كيطرحوا لنا المتابعين للموتور بويما. اليوم عندنا ان انفيتي اسي سبيسيال اللي هو السي عصام موهي. مرحبا بك السي عصام. وشكرا على طلب على انك قبلتي طلب الدعوه. سي عصام كيف ما العاده حنا كنعالجوا بليزيور تيماتيك. لا تيماتيك ديال اليوم ان شاء الله غادي تكون حتى هي اسي سبيسيال بحال الانفيتي بطبيعه الحال اللي هي لي سبور اوتوموبيل. داكوغ. في الاول قبل ما يطلعوا عندي لي كيسيون ديال الناس بغيت نسولك ولا تعطينا بلوز او موان باسمي وباسم ليكيب ديال الموتور بويما شنو ليستوار دايوغ دو لا فيديراسيون رويال ماروكان دي سبور اوتوموبيل و اون بتيت ديفينيسيون ديالها باش الناس بطبيعه الحال اللي متابعينا يعرفوا دو كوا يساجي. بيان سور. دونك ديجا كنشكر موتور بويما، ميرسي بوكو موتور بويما اللي كيسانسكري اليوم في واحد لا ديناميك كي نوفيل، واحد لا ديناميك ديال لي سبور اوتوموبيل. Ce qu'il y a à noter, c'est que les sports automobiles, ماشي يلاه بداو. Les sports automobiles officiellement بداو في 1957. Donc en gros la fédération royale marocaine des sports automobiles existe في المغرب من 1957. L'historique ديال les sports automobiles في المغرب il est très intéressant. علاش؟ حيت on va dire que les sports automobiles كانوا عندهم déjà, enfin depuis toujours كانوا عندهم des pratiquants في المغرب. Donc من 1957 d'où l'existence d'une fédération. Donc كانوا différentes catégories. En gros شحال هادي يمكن كانوا des idées reçues اللي كيخليو الناس كيظنوا ان les sports automobiles c'est un sport comme qui est inaccessible. Donc du coup كان عندنا واحد لو بلاطو فيه بزاف ديال الناس d'un certain âge. كانوا عندنا des seniors. Donc qui dépasse تقريبا moyennement شحال l'âge. On avait pratiquement une moyenne d'âge ديال واحد 40 ans et plus. D'ailleurs les champions donc les juniors ما كانوش carrément. J'ai dit justement les juniors parce que c'est une histoire qui a commencé et qui se déroule encore. Donc effectivement quand on a des champions d'un certain âge, des seniors, Feu Max Olivar et les noms sont nombreux. Mais كيفاش بدات l'histoire ديال les sports automobiles في المغرب. انا كنعقل فاش كنت صغير. Donc كان كيديني الوالد ولا هذا en pleine ville, c'est-à-dire que كانوا شحال هادي كانوا des circuits qui يداروا في وسط la ville. Street, ça veut dire. C'était même pas des streets mais bon ما كانوش عندنا des circuits on va dire homologués ou des circuits ما كانوش des circuits. C'était mal organisé soi-disant. En gros عندها لي بون كوتي ديالها. علاش؟ حيت شحال هادي انا جو مي رابيل كو فاش كنا كنمشيو لان ايفينمون دو سبور اوتوموبيل في كازا ولا في اون اوتر فيل كانت ديك لا فيل elle était aux couleurs ديال لي سبور اوتوموبيل. c'est-à-dire pendant un week-end الناس لا بوبولاسيون ديال داك لا ريجيون اللي كان فيها داك ليفينمون كيعرفوا بلي كان شي حاجه ديال لي سبور اوتوموبيل. دونك دوكو كنا كنلقاو واحد البوبليك كبير déjà اللي كيجي كيحضر كيتفرج في داكشي. et puis bon on va dire que la fédération tant bien que mal a fait des efforts pour voilà pour réguler de manière logistique هاد les événements هادو اللي كيداروا parce qu'il faut savoir que un événement اللي كيدار في وسط المدينه راه عنده لي ريسك ديالو bien sûr. ولكن هنا كتدخل لا فيديراسيون اللي فوالا كي انتغر واحد لي ستاندارد دو سيكوريتي واحد لي نورم ايتترا. دونك باش نجاوب على السؤال ديالك علي لا فيديراسيون كاينه في المغرب depuis 1957 خدامه depuis 1957 غير هو donc les sports automobiles puisque c'est un sport اللي جديد شويه avait besoin d'être démocratisé. Donc du coup voilà بدات بواحد الناس d'un certain âge mais aujourd'hui d'ailleurs je crois que غنجيو لهاد لو بوين من بعد كنلاحظوا بلي فوالا كاين un rajeunissement très clair ديال و ça représente la majorité ولا باقا plus ou moins باقا la minorité les seniors اللي غالبين vu que l'histoire اللي هضرنا عليها effectivement. Alors justement c'est ça qui est beau dans l'histoire c'est que فاش كتدخل دابا لي بلاطو ناسيونو ديال les pilotes كتلقى بلي كاينه une petite partie ديال les pilotes je cite سي عبد الحق الصحراوي je cite سي سعيد وهذا des pilotes qui faisaient partie des sports automobiles من شحال هادي. c'est-à-dire كتلقى عندهم تبارك الله un palmarès de plus de 20 ans mais en même temps مع هاد les pilotes قدام on va dire كتلقى un rajeunissement des plateaux et donc des jeunes اللي كانوا peut-être بحالي كانوا كيمشيو كيتفرجوا شحال هادي mais qui ont intégré aujourd'hui les plateaux. Et tabarakallah alayhom, on parle pas juste d'un rajeunissement des plateaux des sports automobiles, mais on parle de vrais pilotes les بينوا واحد le niveau particulier des sports automobiles. Donc on va pas caresser dans le sens du poil كنقولوا اللي كاين. Pour citer des noms, tabarakallah on a aujourd'hui pas mal déjà ديال الابطال
اللي بانوا ديجا على الصعيد الوطني ولا على الصعيد الدولي. اي كون جو بارل دو الصعيد الدولي دونك عندنا تبارك الله الناس اللي دازوا في دبل في تي سي سي، عندنا الناس الحمد لله كي سون دون لي ماتش ناسيونال ولكن اللي معروفين على الصعيد الدولي. اي جو سيت بيان سور ان فيزون ان بوتي كلان دوي تبارك الله سي حسن بغلي، سي اسماعيل السباعي، سي امين منان، إيكان ياسين، toute une communauté تبارك الله اليوم كي اسمح لي سي ils font partie de la nouvelle génération دابا ولا زعما داروا البصمه ديالهم في ليماج ديال لي سبور اوتوموبيل اكطوالمون ولا كانوا ديجا وباقيين شادين لي راي كيف ما تنقولوا؟ الوغ كيف ما قلت لك علي لي سبور اوتوموبيل كيبداو بواحد لا غولاسيون ديال كتبغي داك لو دومين داكور دونك سي فوالا سي دو لا باسيون. دونك هاد لي جون بيلوت اللي هضرت عليهم دابا سي سا سو في راه بوتيت شحال هادي كانوا كيمشيو كيتفرجوا في دي كورس اوتوموبيل داكور دونك شحال هادي اي نيتي با فورسيمون بيلوت ولكن اوجوردي ايزون انتيغري لي بلاطو كيف ما قلت لك تبارك الله عليهم راه هما اللي كيكونوا في البول بوزيشن دخلوا لو بان دابا دخلوا لو بان وتبارك الله عليهم يغوبريزونت بيان و ils ont de très très bons classements. ما عندناش الوقت باش نجبدوا السميات كاملين ولكن اللي نقدر نقول لكم اليوم سي كو تبارك الله عليهم دونك لي بيلوت دو بلاطو ناسيونال ما نقولوش جون ولا موان جون représente bien الحمد لله اليوم سباق السيارات في المغرب اترافير لي كلاسمون ديالهم اترافير لي فالور اللي كيشخصوا ايتترا. دونك باش نلخصوا نقدر نقول لك عادي باللي لي سبور اوتوموبيل في المغرب جالسين كيديموكراتيزا. دونك لا ديموكراتيزاسيون ديال لي سبور اوتوموبيل الي اون كور وهاد لا نوفيل اير اللي هضرنا عليها دونك سي نوفيل اير افيكتيفمون اللي فيها بزاف ديال الحوايج جداد منهم انا لي بيلوت جوستومون اليوم لا موين داج ديالهم فوالا صغار ايتترا ومنهم جوستومون ان باش نساليو في هذه النقطه هذه ان لا باسيون اوتور دي سبور اوتوموبيل ما عندهاش علاقه فورسيمون مع لاج ولا مع فوالا لو ستاتيو سوسيال ولا اي حاجه دونك عندها علاقه مع لا باسيون. دونك اليوم كنفرحوا الحمد لله فاش كنمشيو لدي بلاطو كنلقاو فوالا دي بيلوت داج ديفيرون دونك اللي كبير اللي صغير هذا كي سو كونكور اللي فوالا اللي كيتسابقوا في نفس المسابقه واللي كيتسابقوا في نفس الحلبه وفي نفس السباق واللي مفاهمين اليوم سورتو على دي فالور بلوس كم فاهمين على دي ريغل اللي هما لاج. بطبيعه الحال دونك نتمنى نكون جاوبت على السؤال. وي بيان سور جاوبتي على لا كيسيون وزدتي عاوتاني دي كومبليمون ça me fait plaisir سي عصام. جوست بور زعما ما حد باقي ما كاينش دي كيسيون اللي عندهم ان بوا j'aimerais bien savoir زعما quelles sont les conditions زعما d'y adhérer en tant que زعما membre جديد يلاه جيتي تي باسيوني كيعجبك الاوتوموبيل بطبيعه الحال كاين ان نيفو اماتور كاين بطبيعه الحال في المارشي كيفاش يقدر الناس اللي هما عاديين يدخلوا يوليو زعما يفون بارتي زعما اوفيسيالمون واش كاين دي كونديسيون هذا واش خصو يميتريز سيرتان زعما ريفلكس ولا هادشي اللي بغيت نعرف منك تقريبا اكزاكتوم بلوز او موان. تري بيان الوغ بون ديجا غنرجع على واحد الكلمه قلتيها ديال واش الناس العاديين حتى هما يقدروا يديروا لي سبور اوتوموبيل. انا اللي غنقول لك علي سي كو حتى الناس اللي كيديروا لي سبور اوتوموبيل راه ناس عاديين دونك بحالنا بحالهم. دونك هادي الجزء الاول ديال الجواب على لا كيسيون. pour répondre plus concrètement على السؤال ديالك علي effectivement اليوم اي رياضه كدار في واحد القالب في واحد لو كادر هاد الرياضه هذه ديال لي سبور اوتوموبيل اللي هضرنا عليها قلنا بون قديمه كومون في المغرب effectivement عندها دي ريغل وهاد لي ريغل هادو كيتشخصوا اترافير الجامعه الملكيه المغربيه لسباق السيارات دونك اللي هي واحد الجامعه كي سوكوب فوالا دو لا ديموكراتيزاسيون شويه ديال لي سبور اوتوموبيل ولكن كي سوكوب عاوتاني اوسي دو لا ريغولاسيون ديال هاد الدومين هذا. دونك فورسيمون اليوم باش انتيغري لي سيركوي ديال لي سبور اوتوموبيل اوفيسيالمون مع لا فيدراسيون كاين جوج حوايج. كاين لابارتونونس ان كلوب دونك ديجا غير نديروا واحد لا ميزون كونتكست باش الناس يفهمونا. اليوم كاينه الجامعه الملكيه المغربيه لسباق السيارات juste en bref حيت ديجا عندنا دي كيسيون très brièvement autour de الجامعه كاين سكون ابل لي كلوب. دونك هاد لي كلوب هادو نقولوا بحال واحد الجمعيات اللي كي سون كونستيتيو من واحد لو بيرو دونك حتى هما عندهم المكتب ديالهم ايتترا فيه دي ممبر فيه ان بريزيدون فيس بريزيدون هذا وعندهم دي كونديسيون. دونك ان كلوب من لي كونديسيون اللي عند لي كلوب سي يكون عنده 3 ديال لي بيلوت. دونك باش نجاوب على السؤال ديالك اول حاجه خص يدير لو بيلوت باش يدخل لو سيركوي سي خصو يلقى راسو ان كلوب. دونك يختار ان كلوب اللي باغي يكون فيه
Les clubs c'est des clubs qui représentent les différentes régions du Maghreb. C'est des clubs qui font voilà, donc des communautés autour des sports automobiles ou des pilotes. Donc, il y a un club qui est ou à partir de là, avec le club qui est quelque part la licence de le pilote. La licence, elle dit qu'elle أنه يشارك donc في السباقات الوطنية selon les catégories M1 ou la M2 ou la M3. Donc هادشي pour tout ce qui est administratif et tout ce qui est paperasse. Mais après pour devenir pilote ما كاينش غير l'administratif كاين حوايج اخرين اللي يمكن غنطرقوا لهم باغ لا سويت منهم الطوموبيله اللي كاين دي فورماليتي بزاف خصهم يداروا دي فورماليتي اللي كتكلف بهم الجامعه اليوم اللي كتكلف بهم باش تسهل جوستومون دونك لاكسي لهاد السبور هذا الناس الاخرين غير كاين بون فوالا ابار هاد لي فورماليتي كاين باش تجري في سباق طوموبيلات كيخصك طوموبيل ديجا دو ان دونك كاين دي فري كاين دي انفستيسمون اللي كيخص يديرهم لو بيلوت مي جيماجين نعاودو نهضروا على هادشي من بعد انفستيسمون سوا داير effectivement donc quand on est passionné راه كيخص تكون واحد l'investissement personnel etc. كاين ان انفستيسمون financé par la suite mais j'imagine غنهضروا عليه طبيعة الحال دي لا كيسيون ديال سهيل تيقول لك واش vous faites déjà des efforts pour زعما faire انا نقرا لا كيسيون ديال est-ce que vous faites des efforts pour faire venir la Formule 1 au Maroc غادير دي زيفور باش تحاولوا تدخلوا هذا السؤال تعاود بزاف في هاد لي ديرني موا فين تقال اون باراليل بون الحمد لله انا اللي غنقدر نقول لكم اليوم ان طون كو باسيوني دي سبور اوتوموبيل اي امبليكي مع لي ديفيرونت زورغانيزم اللي كيتكلفوا بهذا لو دومين هذا في المغرب هو ان المغرب هذه 10 سنين دونك تكون عارف هذا الشيء سي علي هذه 10 سنين الى اكويي لا بروميير اديسيون ديال دبليو تي سي سي على ليبوك دابا سميتو دبليو تي سي ار على ليبوك سيتي لو دبليو تي سي سي دونك هذه 10 سنين لا فيدراسيون انترناسيونال دو لوتوموبيل a montré l'intérêt ديالها لهاد البلاد المغرب pour accueillir واحد لا مانيفيستاسيون انترناسيونال اللي يمكن كلشي عارفها اليوم اللي كتختار سيغتين ريجيون بيان ليميتي في العالم باش تكون فيهم اختارت المغرب بون اختارت المغرب حيت كنعرفوا المغرب سان بي توريستيك كنعرفوا لاكوي ديال الشعب المغربي ايتترا ولكن اختارت المغرب اوسي حيت لقات واحد الجامعه اللي خدامه على هاد لي سبور اوتوموبيل depuis des années. À côté de ça, la communauté des sports automobiles qui investit dans les sports automobiles, qui déroule les courses dialogues, qui ont un plan d'action très très intéressant. Donc à partir de là, nous pouvons dire le Maghreb ou là un bled qui intéresse les agences de promotion sportive ou la fédération internationale pour organiser des événements. منهم donc le WTCC اللي دارت la première édition ديالو 10 سنين la Formule E اللي جات من بعد donc la Formule électrique اللي كتورغانيزا حتى هي بار لا فيدراسيون انترناسيونال كانت كنسمح لي كانت كدار في مراكش افيكتيفمون اللي مازال كدار في مراكش دايوغ 10 سنين دابا وحنا كنديروا لي زيديسيون ديال دبليو تي سي ار ولا فورمول جو كخوا كو سي لا ميم فريكونس الوغ لا فورمول 1 سي علي حنا اللي خصنا نعرفوا اليوم سي كو المغرب الي انسكري في واحد لو بلان دو ديفلوبمون ديال لي سبور اوتوموبيل اللي خلاوه اليوم كيوجد واحد لي انفراستركتور لهاد لا كوميونيتي هادي ديال لي سبور اوتوموبيل ولكن هاد لي انفراستركتور elles sont aussi destinées à recevoir des événements internationaux plus clairement زعما بطريقه plus clairement مبسطه plus clairement انا غنعطيكم واحد لانفورماسيون اللي يلاه خرجت اوفيسيلمون يا كيلكو جور كاين واحد لو سيركوي بون حنا اللي كنعرفوا دابا سي كو كاين سيركوي مولاي الحسن ديال مراكش كاين واحد لو سيركوي تكونوا سمعتوا به سيغمون اللي تحل في واتزم Donc, c'est le circuit de Sidi Daoui. C'est un circuit qui a été initié par l'OCP. Le circuit, l'OCP de la fédération, باش تمشي تاخذ l'homologation ديالو من عند la fédération internationale. إلا رجعتوا لاباج ديال الجامعة الملكية غتلقاو بلي كاين واحد l'article اللي تكتب dans ce sens parce que الرئيس سي يوسف الزاهدي مشى اون فيزيت اوفيسيال عند لا فيدراسيون انترناسيونال باش قدم لهم هذا المشروع هذا ديال لو سيركوي ديال سيدي الضاوي اي لومولوغاسيون الي اون كور انا بور لانستون ما نقدرش نقول لكم هذا السيركوي هذا واش غتكون فيه لا فورمول 1 ولا غيكون فيه لو دبليو تي سي ار ولا هذا مي اللي غنقول لكم سي كو اليوم اترافير لو مينيستير دو لا جونيس دي سبور اترافير لو باترونا ديال سا ماجيستي لو روا محمد سيس اللي نقدر نقول لكم سي كو المغرب باغي il veut s'inscrire في واحد لا ديناميك جديده ديال لي سبور اوتوموبيل
وحنا باش ما نسدوش الامل باش نجاوبك على السؤال ديالك سورتو نقول لك بوتيتر واحد النهار تقدر تشوف لا فورمول 1 في المغرب. وجيسبر اون اسبير كاملين ان شاء الله. بغيت نسولك بارابور هضرنا على لي ديسيبلين فيهم دي كاتيجوري بزاف. شنو هما تقريبا لي ديسيبلين كي سون زعما اللي هما واجدين حاليا في المغرب بلا سون فير ابل من داكشي اللي برا اللي دابا بور لانستون كاينين ديجا. Alors, pour parler des disciplines, غنهضروا على les sports automobiles globalement. Les sports automobiles داخل فيهم أي activité ولا هذا اللي عندها علاقة مع les sports automobiles. C'est-à-dire que on peut faire de la course, on peut faire du drift, on peut avoir juste واحد الجامعة اللي qui s'intéresse les sports automobiles. Donc en gros الجامعة الخدمة ديالها هي أنها elle fédère و elle canalise هاد les groupuscules on va dire كاملين وهاد les associations. هاد les associations كل واحدة فيهم عندها des aspirations. Il y a une association qui s'intéresse au drift, il y a une association qui s'intéresse au slalom, il y a une association qui s'intéresse des marques précises en préparation. غير باش نشرحوا الناس حيت كاين بزاف الناس كيسمعوا سلالوم وحتى انا منهم كنت كنسمع سلالوم وما ما كنتش عارف ديالاش واش هو بحال اون ديسيبلين بحال لو دريفت ولا بحال الفورمولا ولا بحال الكارتينغ ما عرفتش بالضبط شنو. Très bien. Alors فاش كتشوف سي على لي ديسيبلين اللي كاينين ديجا في لا فيديراسيون اليوم كي سون فورماليزي. Bon, on va les citer déjà. عندنا les plateaux nationaux. Donc les plateaux nationaux c'est des plateaux فيهم des trois catégories. Catégorie M1, M2, M3. باش ندخلوا شويه في لا بارتي في لو تكنيك. Donc catégorie M1 c'est des catégories اللي فيهم 1 litre 6 لتحت. Donc 1600 cm² لتحت. centimètres cubes pardon تحت. La catégorie M2 c'est من 1 litre 6 حتى ل 2 litres, c'est-à-dire من 1600 cm3 حتى ل 2000 cm3. Et la catégorie M3 c'est 2000 cm3 et plus. Les moteurs اللي هما كبار. Effectivement, les moteurs اللي هما كبار forcément l'essence ما عندناش بطبيعة الحال. Forcément, effectivement. Donc, on peut parler qu'il y a des produits aujourd'hui qui sont utilisés, par l'avgaz. On parle parfois de kérosène, est-ce que c'est appliqué dans les circuits nationaux, mais généralement c'est l'essence. باش نرجعوا les disciplines. اليوم la fédération شنو كتحاول دير كتحاول تنظم هاد لي ديسيبلين كاملين اللي كيدوروا autour des sports automobiles. بدينا بلي courses nationales. Donc des courses qui font un classement qui s'intègrent pour le championnat national. C'est-à-dire que le championnat national de la fédération Lyon fait 10 حتى 12 les événements pour une communauté ديال 41 حتى 50 pilotes. Donc هاد الناس هادو كيديروا des courses selon les catégories ديالهم M1, M2, M3. هادو c'est les manches nationales officielles. Donc à côté de ça, donc c'est des courses de classement. À côté de ça, qu'est-ce qu'on appelle on va pas dire que c'est du show, mais qu'il y a d'autres disciplines بحال le drift. لو دريفت اللي يمكن كاملين كنعرفوا ولي معروف طبيعي. فوالا دونك حنا اليوم الجامعه شنو كتحاول اليوم دير ما كتحاولش غير تريغولي هاد لي دومين كاملين ولكن تعطيهم واحد القالب واحد لو كونتكست. نعطي ليكزومبل ديال لو دريفت شحال هادي كنا كنعرفوه في الافلام كنا بتات كنعرفوه اوسي في الزنقه باسكو فوالا كانوا بارفوا دي كوندويت امبريدونت اللي كيداروا. حنا اون بارتون دو سو بوستولا لو دريفت اوفيسياليزا في لا فيديراسيون. C'est-à-dire que ma page déjà un show ou une exhibition, un concours, une discipline, donc officielle au niveau de la fédération. Ou نقدروا نقولوا دارت en partie باش نحسوا الناس بلي فوالا بالاخطار ديال لا كوندويت en milieu urbain. حيت effectivement les sports automobiles في المغرب راه كاينين partout. ما كاينينش غير في لي سيركوي ولا في الجامعه كاينين في الزنقه كاينين في الليل بون كاين دي كومبورتمون بارفوا دونجرو اللي كيخص الواحد عاوتاني يمارك لو بان ويهضر عليهم مي جوستومون لان دي زوبجيكتيف ديال هاد لا فيديراسيون اليوم سي اوفيسياليزي هاد لي سبور هادو وتقول لهاد الناس هادو اللي كي براتيك سو جور دو سبور بلي الا كان عندكم ان طالون بارتيكولير والا كانت عندكم لا باسيون جوستومون ديال لي سبور اوتوموبيل ولا ديال لا ديسيبلين اللي كديروا راه كاينه واحد الجامعه اليوم اللي غتكلف بكم واللي غتكلف انها توفيسياليزيكم وتحطكم dans un contexte donc justement فاش غتلاقاو مع d'autres pilotes فاش غتلاقاو مع des officiels وفاش غتلاقاو potentiellement même مع des équipes internationales اللي كي dans le cadre ديال تبادل الخبرات فوالا دونك باش نكملوا دونك عندنا سيدي لي مانش ناسيونال M1 M2 M3 عندنا لو دريفت عندنا لي غالي بيان سور وحنا كنعرفوا بلي المغرب راه دوبي دي زاني il reçoit des rallyes كبار le rallye Paris-Dakar عيشة des gazelles etc. donc il y a les rallyes كاين le slalom donc هضرنا عليه قبيله c'est la seule discipline اللي كاينه في la fédération royale marocaine des sports automobiles qui est destinée le grand public. C'est-à-dire que اليوم باش تكون les manches nationales في M1 M2 M3 le drift ولا خصك تكون un pilote professionnel عندك une voiture de course préparée dans ce sens.
لا هادشي في لي ديسيبلين لي الاخرين. ديسيبلين اخرين السلالوم ابار لو سلام هو لاكتيفيتي الوحيده اللي خسرت لا فيدراسيون اليوم باش ديستينيها لو غران بوبليك. اون غرو تقدر تكون عندك طوموبيله عاديه ما تو ني با فورسيمون بيلوت اوتوموبيل وتجي تشارك في دي زيديسيون ديال السلالوم. دونك اون غرو علاش دار هذا السلالوم هذا باش يكون واحد لو بروميي كونتاكت ديال لو غران بوبليك مع لي سبور اوتوموبيل ويفهموا بلي فوالا فينالمون سي با تري كومبليكي راه سي جوست دي ريغل كي خصهم يتبعوا ايتترا. دونك لو سلالوم سي لا سول ديسيبلين اليوم كي ديستيني او غران بوبليك و بيان سور هادشي راه سي ان كونستانت ايفولوشن. وي داكشي اللي كاين اون بارلون على هاد القضيه ديال باش تكون زعما هاد لي ديسيبلين يكونوا ستركتوري ويكونوا منظمين وهذا بغيت نهضر لك على لو ريسك الخطر باسكو بزاف ديال الناس كنسمعوهم باللي ملي كتقول لي لي سبور اوتوموبيل وهذا اوتوماتيكمون تضرب لي في دماغه راه كاين هذا كاين باسكو كاين بزاف ديال لي باسيوني الناس اللي باغيين يديروا هادشي ما كيكونوا عندهم دي كونترانت من لابار والديهم من لونتوراج ديالهم بطبيعه الحال اللي تيقول لهم فوالا لو ريسك الا مشيتي لهذاك لونتوراج راه كاين ان ريسك اللي هو كبير. زعما كيفاش نتوما كتحاولوا بلوز او موان ليميتي هذا الخطر اللي كنسمعوا به واللي تيكون اللي كاين صراحه غيرمون. وي متفق معك. انا اللي غنجاوبك علي سي كو لا فيدراسيون هي واحد لورغانيزم افكتيفمون اللي كيتكلف بلا ريغولاسيون ديال واحد لو دومين ولكن واحد لورغانيزم اللي فيه دي ميتي c'est-à-dire الجامعه فيها دي ممبر فيديرو دي كوميسيون ايتترا. هاد لي ممبر فيديرو كيتسموا دي زوفيسيال. دونك هاد لي زوفيسيال كل واحد عنده دي اون سبيساليتي ديالو. وما نساوش من جهه اخرى بلي هاد الجامعه الملكيه المغربيه لسباق السيارات اللي اون ايتروت كولابوراسيون مع لا افيا. لا افيا سي لا فيدراسيون انترناسيونال دو لوتوموبيل اللي ما نحتاجوش اليوم نهضروا عليها باسكو فوالا لا افيا معروفه عالميا. هاد لا افيا كدير مع لا فيدراسيون انترناسيونال سكون ابل اونتر اوتر تبادل الخبرات. دونك الا مشينا اليوم على لواحد لو سيركوي ديال الفورمولا فورسيمون ما غنهضروش على لي نورم دو سيكوريتي وهذا باسكو داكشي كنعرفوه بلي كاين في المغرب اليوم اي دوبوي كيلكوز اني كاين الحمد لله دي اوفيسيال كي سون ريكونو بار لا فيدراسيون انترناسيونال دو لوتوموبيل. وهذه دايوغ جو كرو كو واحد الشرف المغرب حيت الحمد لله اليوم عندنا مغاربه اللي كيمثلوا المغرب في دي مانيفيستاسيون انترناسيونال بحال لا فورمول 1 بحال لا فورمول او بحال المهم دي مانيفيستاسيون انترناسيونال en tant qu'officiel. Ça peut être des directeurs de course, ça peut être des commissaires de course, etc. هادشي ما كانش قبل بطبيعه الحال. هادشي كان الا رجعنا لي زاني باغ اكزومبل 80 ولا 90 ما نقدروش نقولوا بلي هادشي كان باسكو بون الجامعه كانت كدير الخدمه ديالها ولكن ما كانش فورسيمون واحد العلاقه وطيده مع لا فيدراسيون انترناسيونال. ولا كي دي فيدراسيون انترناسيونال ديك واحد الناس اللي كيكونوا ديما اجور بارابور او نوفيل نورم دو سيكوريتي بارابور او نوفو ستاندار ايتترا. هاد لا فيدراسيون انترناسيونال اليوم كتخدم اون كولابوراسيون اتروات مع الناس مع لي زوفيسيال ديال لا فيدراسيون ماروكان وكتعطيهم واحد الخبرات كي لوغ بيرميت اليوم في لي سيركوي ناسيونو في لي زيفينمون ناسيونو انهم ياسوريو جوستومون هاد لي ستاندار دو سيكوريتي اللي هضرتي عليهم هاد لي نورم ايتترا. نعطيك ان سامبل اكزومبل في لو ديرنيير ايفينمون اللي كنا درنا ديال نواصر كانت دارت دونك جوستومون اون ديمونستراسيون ديال ليكستراكسيون ميديكال. ليكستراكسيون ميديكال سي واحد لا فورماسيون اللي عطاتها لا فيدراسيون انترناسيونال لا فيدراسيون رويال ماروكان دي سبور اوتوموبيل باش يتعلموا كيفاش ليكيب ميديكال بيسكو كاينه اون ايكيب ميديكال اون فيت في لا فيدراسيون هادي كان خاصني نقولها باش يتعلموا الا كان ان اكسيدون ولا شي حاجه كيفاش يديروا ليكستراكسيون ديال لو بيلوت من الطوموبيل. دونك هادو سي با جوست دي فورماسيون اللي غنمروا عليهم مرور الكرام مي سي دي فورماسيون كي سون اوفيسيال اي اكريديتونت من عند لا فيدراسيون انترناسيونال دو لوتوموبيل. صديق باش نقولوها بطريقه اخرى راه محسوبين على رؤوس الاصابع الناس اللي كيميتريز اليوم هاد ليكسبيرتيز هادي ديال لا سيكوريتي وديال لا بارتي ميديكال. دونك باش نجاوب على السؤال ديالك سي علي اليوم اي حاجه فيها اخطر اللي اي سبور فيه دي ريسك وهذا كاين الا جبدنا لو فوت باغ اكزومبل راه اون بوتيت بليسور تقدر دير مشكل ان جوور وما يبقاش يلعب ايتترا. دونك لي سبور اوتوموبيل افيكتيفمون سي ان سبور دو فيتيس في بيان سور لادرينالين فيه داك فيه شويه ديال الخطر. الا كان الواحد افيكتيفمون ما حاطيش راسو الخطر ماشي غير شويه الخطر نقولوا كو فوالا باش نكونوا واضحين صراحه. سانسيرمون زعما ماشي باش نزينوا اون ايماج ولا هذا ولكن في لا فيتاس
أول ما كنقولوا لا فيتاس دونك راه الوغ فيه لا فيتاس وفيه امبليك الخطر. فيه لا فيتاس عالي وفيه لانتيليجونس. حيت اليوم اللي خصنا نعرفوا سي كو بون فوالا لي ريفلكس ديالنا اي سون جيري بار كوا اي سون جيري بار لو سيرفو بار الدماغ. الدماغ ديالنا دونك فورسيمون كل دماغ عنده لي كاباسيتي ديالو افيك دو لا براتيك افيك دو لا كونسونطراسيون نقدر نقول لك هو الدماغ ديالك كيتادابتا او كونتكست اللي انت فيه. الا كنتي دون اون فواتور دو سبور اللي كتجري même la vitesse ديال الدماغ ديالك va s'adapter peut-être les réflexes اللي خصهم يكونوا عندك. Elle va s'adapter avec le danger tout simplement. Donc les sports automobiles غير باش نصحح هذا المفهوم هذا واحد لو دومين qui est régulé اليوم الحمد لله par واحد لا فيدراسيون و par واحد les officiels qui garantissent certaines normes de sécurité, certaines normes médicales etc. ولكن كيف اي سبور فيه des risques. Des risques bien sûr d'accident ou des risques de كاين des risques كيف اي سبور. انا اللي غنقدر نقول لو بوبليك سي كو ماخصش يكون هذا هاجس. حيت اليوم راه اون لا سيتي تو طالور هضرنا على الدريفت لوبجيكتيف ديالو سي يحسس الناس على لا كوندويت امبرودونت اون ميليو اوربان. سادير كو ديجا واحد من الاهداف ديالنا سي نبينوا للناس بلي كاين واحد الاخطار في لا كوندويت امبرودونت، كاين واحد الاخطار في لا فيتيس، وهاد الاخطار نقدروا نكونتورنيوهم tout simplement en respectant des règles. هاد لي ريغل هادو هما اللي كتخدم عليهم اليوم الجامعه، هاد لي ستاندار دو سيكوريتي هما اللي كتخدم عليهم الجامعه. اي سكو جو بو تو دير علي سي كو لو ريسك غادي كينقص، لو ريسك غادي كينقص. دونك مرحبا باي واحد كي باسيوني ومرحبا باي واحد اللي عزيز عليه لادرينالين باسكو نقولها بور فينير راه اي حاجه فيها لو ريسك غير هو الحمد لله اليوم اون ميتريز هاد لو ريسك هذا. وكاع الحاجه اللي فيها لو ريسك بطبيعه الحال كيكون فيها ان بليزير اللي هو لا رقم اكستريم. تو تافي. عندي اون بتيت كيسيون لسياسين. سياسين il vous demande زعما واش بغى يهضر، عطاني اون كيسيون شويه فاست، قال زعما باغي بزاف لي زانفورماسيون بارابور لو كارتينغ. Très bien, très bien. Alors, les conditions pour y adhérer وشنو خصو يدار شنو خصوش يدار كيفاش الامور منظمه ستركتوري في هذا في لا ديسيبلين هذه. سي فري كو هذا لو بوين ديال الكارتينغ مهم. دايوغ هادي واحد جوج ولا ثلاثه سيمانات دونك كان عندنا كان عند الجامعه واحد ليفينمون مع لا فيدراسيون انترناسيونال سميتو الواي دي بي موروكو، سي يونغ درايفرز بروغرام. C'est-à-dire que اليوم لا فيدراسيون انترناسيونال اوتوموبيل فهمات بلي لو سبور اوتوموبيل يقدر يبدا في واحد لاج اللي هو صغير، وفهمات افيكتيفمون بلي الكارتينغ سا بو ايتر اون بون ايكول لاي واحد باغي يدير سبور اوتوموبيل، حيت افيكتيفمون كتعلم فيه بزاف ديال لي ريفلكس اللي غتحتاجهم باغ لا سويت الا كنتي في اون فواتور غراند فواتور دو سبور اوتوموبيل. دونك الكارتينغ انا غنقول لك عليه جوج ديال النقاط سي عالي. غنقول لك بلي هو سي اون ايكول اللي كتعلم فيها بزاف ديال الحوايج الا بغيتي تبدا سبور اوتوموبيل. واللي غنقول لك عليها سي كو اليوم لو كارتينغ il est accessible. Il est accessible اي واحد. comment كاين دي كلوب بحال سون سيتي دو نو، كاين دي كلوب اليوم في المغرب اللي معروفين اللي عندهم دي بيست ديال الكارتينغ ديجا، دونك يقدر اي واحد في لو بوبليك يمشي et qu'il fasse une première expérience ديال الكارتينغ في مراكش ولا في الدار البيضاء ولا في خريبكا ايتترا. وكاين عاوتاني لوبتيك الاخرى ديال الكارتينغ هي تدخل اون طونك بروفيسيونيل. باش تدخل اون طونك بروفيسيونيل راه قلناها قبيله سي باغي كو لي سبور اوتوموبيل، صافي كيخصك تلقى ان كلوب بحال لي ديسيبلين الاخرين بحال لي ديسيبلين الاخرين كيخصك تلقى ان كلوب تدخل داك لو كلوب كتاخذ اون ليسونس، وهذيك لا ليسونس elle te permet de rouler في لي سيركوي ناسيونال. وافيكتيفمون كاين اليوم دي فوالا كاين دي شامبيونا ناسيونال ديال الكارتينغ اللي كيعرفوا المشاركه الحمد لله ديال بزاف ديال لي جون تبارك الله عليهم et qui sont très très investis واللي نبغي نقولها كمان في هاد ليميسيون اللي كيمثلوا مزيان سباق السيارات في المغرب à travers les valeurs ديالهم à travers l'investissement ou surtout à travers l'accompagnement ديال que ce soit والديهم ولا اي واحد اللي كيتبعهم dans ce sens، حيت هاد الناس هادو راه دخلوا الكارتينغ باش يكملوا في لي سبور اوتوموبيل. دونك اليوم الكارتينغ كاين الكارتينغ تو كور يقدر اي واحد يمشي يديرو هذا، وكاين الكارتينغ اللي كيتعتبر اون طونك مدرسه اللي كتكون واحد لو ترامبلان كيتعلم منه الواحد بزاف ديال الحوايج باش يدوز اوفيسيلمون لي سبور اوتوموبيل. دونك مرحبا بسي ياسين سي سا. وي سي ياسين هو اللي دوموندا لا كيسيون بارابور لو كارتينغ. غير نبقاو في لو كارتينغ بور لانستون ولا بارابور لي ديسيبلين كاملين واش كاينين دي ليسونس كيتعطاو زعما ممكن نخلصوا دي تاريفيكاسيون كي سون زعما اللي هما اكزيجي د لا بار لا فيدراسيون واللي تخلصوا عليهم يمكن بحال قلتي عندنا
بيرمي اخر اللي كيخولينا باننا نمشيو نشاركوا في دي كومبيتيسيون اللي هما معروفين طبعا اوفيسيال وي ايفيكتيفمون دونك كيف ما قلت لك علي قبيله كاين لي كلوب نبداو بلو كارتينغ وندوزو هذا ديسيبلين اخرين الوغ اي ديسيبلين اوفيسياليزي عند الجامعه الملكيه اليوم ما تقدر elle ne peut être pratiquée que par des pilotes officiels. Donc quand je dis des pilotes officiels, c'est des pilotes licenciés. Elle lâche la licence. La licence, elle permet donc les pilotes donc اليوم يكون déjà assuré ديالو لا وانه كيف ما قلتي يكون عنده بحال قلتي واحد لو بيرمي qui lui permet donc justement اليوم de rouler في les compétitions de sport automobile. ما غندخلوش بزاف لي ديتاي مي اللي غنقدر نقول انا الناس كي سانتيريس لهذا لو دومين هو انهم يمشيو عند لا فيدراسيون يمشيو عند الجامعه الملكيه المغربيه لسباق السيارات ويطرحوا عليهم هذه الاسئله كامله ماشي حيت انا ما غنجاوبش عليها حنا غنجاوبوا عليها ولكن حيت لا فيدراسيون اليوم كتطلب من الناس انهم يتقربوا ليها وانهم يسولوا حيت كاين دي زيليمون اللي من الاحسن تعطيهم لهم لا فيدراسيون دي زيليمون اللي غيبينوا لهم باللي لا فيدراسيون اليوم كدير بزاف ديال لي زيفور باش تسهل لاكسي وباش تسهل لا براتيك وباش تسهل لاكومبانيومون ديال لي سبور اوتوموبيل في المغرب دونك ايفيكتيفمون كاينه واحد لا ليسونس هاد لا ليسونس ما كيخصهاش تخلعكم بزاف حيت هاد لا ليسونس pour parler de prix elle ne dépasse pas 2000 dirhams d'accord mais المهم يلا واحد السي كريم سول بارابور لهذا قال لك زعما quels sont les prix d'adhésion au club et combien coûtent les licences ça s'enveloppe le même contexte في لو ميم كونتكست alors باش نجاوبوا على هذا السؤال حنا راه ديجا جاوبنا عليه دونك انا كنقول اهم حاجه سي ا بارتير ولا ne dépasse pas ما كيفوتوش 2000 درهم juste pour c'est à partir de 2000 dirhams. Ça marche. D'accord. Et voilà, c'est en fonction de certains détails qu'on peut citer par la suite. Mais bon, l'accès à la fédération officiellement, ou un club, ou ça coûte pas beaucoup d'argent. Et d'ailleurs, en fait, ماشي l'accès هو اللي كيطلب الفلوس. La fédération. Mais هادشي j'imagine نهضروا عليهم بعدا علي parce que باش تكون براتيكون ديال سباق السيارات في المغرب ما خاصكش غير اون ليسونس فورسيمون باش تكون متصابر خاصك تكون كتسوق واحد السياره اي هادشي غنهضروا عليه من بعد باسكو ايفيكتيفمون الا كنتي بيلوت اليوم في لي مونش ناسيونال كيخص واحد شويه ديال الاستثمار دونك هذا الاستثمار هذا ما غنلخصوش حنا في ديك لا ليسونس ديال لا فيدراسيون ما غنلخصوش في داك لابارتونونس لي كلوب مي غنهضروا عليه يمكن من بعد هذا الاستثمار حيت كيجي سي لا فواتور سي لونتروتيان ايتترا كنهضروا على لي مويان و لون تيرم اكزاكتومون كنهضروا تو سامبلومون على فوالا اون فيت كاين ثلاثه ديال لي زيتاب ساهلين باش نسهلوا حنا على لو بوبليك بروميير ايتاب سي كيمشي لواحد الجامعه دونك بور بوزي لي كيسيون كيل فو en même temps هاد الجامعه هادي كتجاوب على هاد الاسئله ولكن كتاكسبوزي لك واحد لو مابينغ اللي كيوريك شكون هما لي كلوب اللي كاينين في المغرب هذا في مراكش هذا في الجديده ايتترا دونك ابارتيغ دو لا هاد المتسابق ولا المتسابق اللي كيتانتيريسا لي سبور اوتوموبيل كيختار واحد لو كلوب دونك اون فوا كيختار داك لو كلوب اون باس باغ اون ليسونس اون فوا كون باس باغ سيت ليسونس دونك هنا كندخلوا في الاستثمار الحقيقي ديال لي سبور اوتوموبيل هو الاستثمار اللي كيدار في الاول اون وان شوت فاش كتشري طوموبيل واللي كيدار باغ لا سويت في لونتروتيان لونتروتيان علاش حيت ايفيكتيفمون اليوم كاين 10 حتى 12 ديال لي زيفينمون اللي كيداروا في المغرب ديال سباق السيارات وكل ايفينمون دونك فورسيمون كيخص لو بيلوت عنده فيه دي كونسومابل كاين لو فيول كاين فوالا كاين الزيت كاين لي بنو كاين بزاف ديال الحوايج هادشي غنجيو ليه من بعد حيت ما بغيناش نخلعوا اون ميم طون لو بوبليك بهاد الكلمه ديال الاستثمار حيت كيف ما كاين الاستثمار كاين المستثمرين حيت كاين اللي تيتخيل بان زعما سافا كوتي واحد لو نومبر اللي هو كبير كيديباس زعما تبغي نهضروا على هذه النقطه دابا علي تري بيان الوغ غير باش الناس يكونوا يصحوا هذا المفهوم هذا اليوم لي سبور اوتوموبيل كاي رياضه كيطلبوا واحد الاستثمار غير هذا الاستثمار il est défini en fonction aussi ديال لي زوبجيكتيف ديال هاد لا بيرسون هادي اللي غتدخل لهاد لو دومين دونك اللي غنقدر اليوم نقول لو بوبليك سي كو لي سبور اوتوموبيل راه شي حاجه اللي اكسيسيبل il a qu'un الواحد organisé وكان عنده un salaire moyen qui lui permet de subvenir à ses charges alors c'est juste une question d'organisation علاش حيت كاي رياضه كل واحد كيستثمر فيها على قد لي مويان ديالو دونك اليوم باش نهضروا كونكريتمون نقدروا نبداو في لي سبور اوتوموبيل بواحد لو بودجي كي نو ديباس با 100 000 درهم باش نبداو
هاد 100 000 درهم اللي كنهضر عليها راه تقدر بون اول حاجه غدير بها سي كو غتشري طوموبيل غتشري اون فواتور دو كورس بطبيعة الحال. دونك كاين بزاف ديال الناس اللي غيسولني فين يمكن لينا نشريو هاد لي فواتور دو كورس انا اللي غنجاوبهم سي كو اليوم الحمد لله في لا كوميونيتي ديال لي سبور اوتوموبيل كاين دي بيلوت مزيانين كاين دي زوفيسيال مزيانين مي كاين اوسي دي بون ميكانيسيان c'est-à-dire الحمد لله اليوم كاع لي فواتور اللي كاينين في لو بلاطو ناسيونال سي دي فواتور غالبا اللي qui sont préparées par des mécaniciens marocains d'accord donc هاد لي فواتور هادو كاينين sur le marché وكاين غالبا اسمح لي السي اس كنشوفوا دي فواتور كي سون اونسيان كوتي كاروسري وكنشوف بارفوا كيكونوا بلو بيرفورمون الا كيكونوا كيفوتوا لي فواتور جداد. جاتني هاد لا كيسيون تقريبا وسط هنا كنشوفوا لا باسيون الوغ اللي غنقول بون سي فري كو فوالا كو سور لو بلاطو كاين شي طوموبيلات اللي يقدوا يبانوا شويه قدام وي حيت هاد القضيه زعما كتخلي الناس يسوبوز دي كيسيون تيقول لك علاش بوكو نو با انفستير في دي بانيول جداد لا نمشي نحط فلوسي في دي بانيول شويه قدام. الوغ انا غنجاوب هاد الناس هادو اون دو طون. اول حاجه غنقول لهم في الافلام ديال السينما اللي كنشوفوا بحال في امريكان باغ اكزومبل كنلقاو سكون ابل لي سميتهم لي ماسل كارز جينيرالمون كتلقاهم طوموبيلات قدام وي بار دو كادياك اون بار دو شوفرولي كتلقاهم قدام دونك شنو بغيت نقول المهم في سباق السيارات سي لا بريباراسيون حيت المهم في سباق السيارات او فينال سي لو موتور سي لا بريباراسيون ديالك ديال ديك الطوموبيل او فينال لو ريست شنو كتبقى كاروسري دونك الناس شنو كيحاولوا يديروا اليوم في لي سبور اوتوموبيل وهذا الشيء دايوغ راه كنشوفوه في لي كونسيسيونير بحال نعطيكم ليكزومبل ديال واحد لا مارك يمكن بلا ما نسيتيو لو نون اللي مخرجه دي زيديسيون سي اس ال كاروسري سوبر ليجير دونك علاش جبت لكم هاد سي اس ال حيت لو بوا ديال الطوموبيل فاش كتكون كتجري الي تري امبورطون دونك بارفوا تقدر تبان لك واحد الطوموبيله قديمه ولكن هي راه تختارت يمكن غير حيت لا كاروسري ديالها خفيفه داكوغ مي اللي نقدر نقول لك اليوم il suffit d'aller في لي بلاطو ناسيونال بور لو فوار الحمد لله كاين دي فورمول كاين on a beaucoup de Clio aujourd'hui de Clio RS كاين دي فورمول مونوتيب اللي دازوا فوالا في لي بلاطو ناسيونال منهم لي ليجند كار دوك ما نحيدوا من هاد لي دي روسو ديال فوالا كاين طوموبيلات قدام ايتترا لا اليوم كاينه اون كاروسري وكاينه اون بريباراسيون دونك الناس خصهم يعرفوا اليوم بلي المهم هو لا بريباراسيون حنا ما كرهناش نديروا شي طوموبيله سون كاروسري فيها غير لا موتوريزاسيون ولكن فوالا دونك اوجوردي هضرنا قبيله على لي نورم دو سيكوريتي لي ستاندار ايتترا هادشي راه داخل اوسي في لي ستاندار دو سيكوريتي دونك كاين سيغتين شوز ا ريسبكتي افون دو ميتر اون فواتور دو كورس سور سيركوي نتمنى نكون جاوبت على السؤال سي علي. وي بيان سور بغيت غير نسولك بارابور les prochains événements اللي غادي يجيو على ذيك واش كاين اون بريباراسيون باسكو ملي كندخل لو سيت اوفيسيال ديال لا فيدراسيون ماروكان دي سبور اوتوموبيل كنلقاو باللي ما كاينش ان بلانينغ اللي هو ديجا منشور ومعطي الناس واش ديجا داكشي كيبقى في اللي بغينا نقولوا في لا كويزين انترن ديال لا فيدراسيون ولا زعما واش الوغ طول البلانينغ حاليا زعما وقت ولا سي كونفيدونسيال بالنسبه لكم؟ لا با دو تو الوغ انا باش نجاوبك على السؤال ديالك غنجاوبك بلا نوفيل سيناتور ديجا ديال الجامعه الملكي يمكن راكم شفتوها سي لا نوفيل اير لا نوفيل اير سي العقد الجديد دونك اون غرو سكي ا سافوار سي كو اليوم هاد لا نوفيل اير هادي داخلين فيها بزاف ديال الحوايج منهم لا كومونيكاسيون aujourd'hui هضرتي لي على لو كالوندري ديال لي زيفينمون سي علي ديال لا فيدراسيون انا اللي نقدر نقول لك سي كو شحال هادي الجامعه كانت كتورغانيزي 5 حتى 6 ديال لي زيفينمون في العام هاد الجامعه الجديده اللي الحمد لله كاينه دابا دوبي 4 ans فهمات باللي هاد لي بيلوت وهاد الناس اللي ديريكتومون امبليكي في لي سبور اوتوموبيل ils sont motorisés par واحد حاجه سميتها لا باسيون وهاد لا باسيون هي اللي كتخليهم كيستثمروا على هاد لو سبور وكيستثمروا على راسهم ايتترا دونك شحال هادي كانوا 5 6 ديال ولا 6 ديال لي زيفينمون في العام اوجوردي سي علي وهذا الشيء يمكن اول مره لو بوبليك غيعرفوا لا فيدراسيون كتنظم 12 ديال لي زيفينمون في العام 12 ايفينمون دونك براتيكمون لو دوبل تري بيان علاش كنقول هادشي حيت لا نوفيل اير اللي كنهضروا عليها ديال الجامعه elle commence d'abord par les gens qui sont directement impliqués, à savoir les pilotes. Donc, صاوبوا لهم les événements ديالهم, صاوبوا لهم un plan d'action, fait une dizaine voire plus d'événements في العام. ثاني حاجة la communication. Donc, أنا اللي غنقول اليوم للناس, c'est que كاينة واحد لاباج
c'est la page Facebook de la Fédération Royale Marocaine des Sports Automobiles. Les fait les actualités de la fédération. C'est-à-dire les événements en préparation, les événements l'IDAZO, les événements l'IGIN, les visites officielles l'IDARO, etc. D'ailleurs, j'invite les gens à mettre la page, pour faire les informations les réacteurs. Ou pour parler du site web, le site web, c'est le site institutionnel. Donc, la nouveauté qui est justement dans la partie digitale de la fédération, c'est qu'on a concentré les efforts de les réseaux sociaux. Et au final, فيهم la majorité des gens qui باغيين نقيسوا le grand public. Alors اليوم تبارك الله les réseaux sociaux في المغرب Facebook par exemple, alors je crois qu'on dépasse 15 millions de Marocains sur Facebook. Donc هذا décision كانت شويه stratégique. علاش باش le site qui est très institutionnel ou le site il a دخلتوا ليه اليوم غتلقاوه بلي il est compartimenté وحاولنا في هذا le site اننا نديروا des parties. C'est-à-dire le pilote a l'espace dialogue, les officiels ont les espaces dialogue, la presse a l'espace dialogue, etc. Donc maintenant, le site de la fédération a la vitrine, les événements qui sont sur la page Facebook, mais par contre le site, c'est que une demande qui توصل directement à la fédération, une demande de licence, une demande de rendez-vous, une demande d'information. Donc باش نجاوب على السؤال ديالك علي اليوم ce qu'il y a à retenir c'est que عندنا un plan d'action alhamdoulilah اللي فيه 12 ديال les événements في العام au minimum واللي بغى يعرف des informations على les événements ولا على les pilotes ولا على اي حاجه اللي عندها علاقه مع le plan d'action ديال la fédération يدخل la page Facebook ديال la fédération royale marocaine des sports automobiles وغيلقى داكشي اللي خاصو. طبعا. Et machi, c'est pas une cuisine interne là, c'est juste que voilà, organiser des événements au Maghreb, ça demande des autorisations, ça demande pas mal de détails administratifs. Donc même que tu as communiqué à l'événement اللي بغيتي ديرو الشهر الجاي alors que يقدر تكون un imprévu بحال انت معول ديرو في الرباط par exemple ولكن ديك لا دات فيها une visite officielle administrative ولا شي حاجه. Donc on se permet pas de communiquer على les événements juste avant mais par contre حتى كنديروا واحد الدراسه وكنعرفوا داك ليفينمون واش غيدار في ديك لا ريجيون وباش نسدوا هاد القوسانه اللي غنقول للمتتبع سي كو تسناو pas mal de surprises ان شاء الله في هاد لي 4 prochaines années حيت ما كاينش غير ان بلان داكسيون اللي فيه 12 ديال لي زيفينمون ولكن كاين الحمد لله ان بلان داكسيون اللي فيه 12 ديال لي زيفينمون autour du Maroc. Donc l'objectif aussi aujourd'hui c'est نقربوا هاد السبور اوتوموبيل هذا ماشي غير من الناس ديال لي غروند فيل مي حتى من الناس ديال دي فيل اللي بوتيت ما كانوش كيسمعوا بهذا الشيء. ونعطي المثال ديال العيون اللي تورغانيزا فيها العام الفايت تورغانيزات فيها لا كوب دو ترون دونك كاس العرش اللي الحمد لله اون ايتي سوربري باغ لا ريسيبسيون ديال دوك الناس اللي كانوا ما عمرهم ما سمعوا على لي سبور اوتوموبيل وكانت لا موبيليزاسيون ديالهم وكان واحد لانتيغي. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال الجامعه اليوم اون بارتي سي نقربوا هاد لو دومين هاد لي سبور اوتوموبيل ل توت لي ريجيون دو ماروك اللي حنا عارفينهم بلي فوالا بلي كيتانتريساو لهاد لو دومين هذا. داكور سي عصام غير باش ما نبقاوش نهضروا غير على لا ستركتور جلوبال هي اون كيسيون شويه بازيك مي حتى هي ربما بغينا نعرفوا بغا حتى لي تيليسبيكتاتور تما يعرفوا بطبيعه الحال بارابور لي زونتروتيان ديال لي فييكول اللي عندكم في لا فيديراسيون واش هما تيدوزو تيكون عندهم دي زونتروتيان زعما بازيك بحالهم بحال لي فواتور زعما اوردينير ولا عندهم ان انتروتيان سبيسيال كومون سا سفي زعما بطريقه بلو كونكريت. الوغ هادشي ما كيتشافش بطبيعه الحال لو غران بوبليك الا ما جيناش نسولنا وهذا ما يمكنش لينا نعرفوا. بيان سور الوغ نحاولوا نهضروا على واحد ليستوريك فيت في ديال لا فيتيس في المغرب. هنا في المغرب كنلاحظوا بلي كاين جوج ديال لي كوميونيتي. كاينه اون كوميونيتي فان بون سي لا ميم كوميونيتي اللي كي تورن اوتور دي سبور اوتوموبيل ولكن كاين لا بريباراسيون دي فواتور ستادير اليوم il suffit كنخرجوا للزنقه غتلقى في لي فواتور اوربان اللي كنشوفوا اللي كنسوقوا في المدينه كاين ناس اللي كيبريباريو طونوبيلات ديالهم ça peut être des مهم بلا ما نسيتيو لي مارك مي كاين دي جون كي s'intéressent à la préparation de leur voiture وكيضربوا بهم في المدينه pas forcément en circuit. Donc هاد الناس ديجا فاهمين بلي لا بريباراسيون ديال واحد الطوموبيل واخا تكون غتسيركولي في المدينه سي une préparation à part. وي داكور سي ان انتروتيان ا بار. نهضروا دابا على لا دوزيام كوميونيتي ديال لي بيلوت اوفيسيال اللي كيتورن اليوم في لي ماتش ناسيونال. دونك ايفيكتيفمون كاينه واحد لا بريباراسيون ا بار وهنا كتبان لك الانتيليجونس ديال لو بيلوت وهنا كتبان لك الانتيليجونس ديال لو ميكانيسيان وهنا
كنديفينيو دونك جوستومون داك الاستثمار اللي غيدير هذيك الطوموبيل. الوغ اليوم باش نقربوا هادشي كم لو بوبليك، راه كاين لو بيلوت اليوم اللي غيستثمر على الطوموبيل. بون هضرنا على لاشا ديال الطوموبيل، دونك يخص في الاول تشرا واحد الطوموبيل، ومن بعد كاين لونتروتيان ديال الطوموبيل. كيفاش كيدار هاد الطوموبيل؟ بيان سور راه ما كيخرجش يدور بها في المدينه، دونك كتحضر كيدور بها غير فاش كيكون ان سيركوي اللي هضرنا عليهم قبيله، اللي كاينين اللي منهم 12 في العام. دونك كل سيركوي كل ايفينمون كيخص افيكتيفمون كل بيلوت يتكلف بلونتروتيان ديال الطوموبيله ديالو. دونك لا اون بارل دونتروتيان، كاين دي كونسومابل، كاين دي بنو سبيسيو اللي دايوغ مالوروزمون نهضروا على هذه النقطه هذه. مازال اليوم ما كاينش دي ديستريبيوتور في المغرب ديال بون بور سيتي ليكزومبل ديال لي بنو ايتترا، ما كاينش لهم دي ديستريبيوتور اللي كيخدموا ديريكتومون مع لي بيلوت. دونك لي بيلوت اي سون اوبليجي ا شاك فوا في بزاف ديال لي كونسومابل انهم يجيبوهم من برا. دونك ديجا هذا واحد المشكل اللي نتمنى انه يتحل لو بلو فيت بوسيبل. دونك هضرنا على لونتروتيان. دونك كاين سكون ابيل لونتروتيان اللي كيدار بوندون ان سيركوي، سادير هاد الطوموبيله هادي فاش كتكون في لو بادوك كيخصو يوجد البنوات ديالو، كيخصو يوجد لي بلاكيت دو فران، كيخصو يوجد الزيت ايتترا ايتترا. اي بيان سور سي دي برودوي كي سون سبيسيفيك ديال لا كورس اوتوموبيل. دونك كونط اون بار دو بلاكيت دو فران دو بنو ايتترا راه ماشي هذوك لي بلاكيت اللي كنحطوا في الطوموبيله هادي. حتى لي كونستركتور خص يكون داير عليهم دي زيسي افون باش بيان سور يسيبورت هذيك لا شالور، هذيك لي كونديسيون اللي كيكونوا طالعين. اكزاكتومون تو افي لا شالور الاحتكاك وبزاف ديال الحوايج. هذا سي بور لونتروتيان. عاد كاين l'investissement. Donc كل بيلوت في لي زيفينمون ديال السبور اوتوموبيل كيدير لونتروتيان ديال الطوموبيل، ولكن لي بيلوت ils sont enfin je veux dire les voitures elles sont différentes. تقدر تلقى جوج ديال لي كليو، وحده كدير دو 0 à 100 en 3 secondes، وحده اخرى كديرها en 4.5. هادو سي جوج ديال الطوموبيلات بحال. دونك هنا كتبان لنا لا بريباراسيون. الوغ باش نجاوب على السؤال ديالك علي، وحده من نقاط القوه ديال ان بيلوت في لي سبور اوتوموبيل سي اوسي لا كونيسونس ديال لا ميكانيك، سي اوسي لا كونيسونس ديال لي سبور اوتوموبيل. دونك حيت لو بيلوت مع لو ميكانيسيان ديالو ولا ليكيب ديالو هما اللي كيبريباريو ديك الطوموبيل، وهما اللي كيحطوا ليها، دونك هما اللي كيديفينيو لي كاباسيتي ديال ديك الطوموبيل. دونك كاين ان انتروتيان وكاين ان انفستيسمون. لونتروتيان راه سي لو ميم لي بيلوت كاملين تقريبا، مي لانفستيسمون il est différent. دونك نقدر نقول لكم اليوم باللي لي سبور اوتوموبيل في المغرب pour parler d'investissement, donc l'achat ديال الطوموبيل راه يقدروا يبداو من 50000 درهم حتى ل 500000 درهم voire plus. هذا الشيء راه كنشوفوه في لي بلاطو ناسيونال اللي كاينين اليوم، وغنشوفوه مازال ان شاء الله في دي بلاطو اللي جايين جداد اللي ما غنقدرش نعطيكم عليهم دي ديتاي بور لانستون، ولكن نعطيكم ان مو كلي سميتو ار اس. دونك الناس ديال لا كوميونيتي راه غيفهموا هاشتاغ ار اس. فوالا داكور السي عصام، ما سخيناش بك صراحه، وكنشكرك بعدا انك جاوبتي على لي كيسيون. نتمنوا من الله نكونوا ديجا وضحنا بارسيالمون بعد الناس اللي هذا باقيين دي كيسيون ابري، مي كنقول للناس ان شاء الله نعطيكم ان اوتر رونديفو لو بروشان ايبيزود ان شاء الله ديال بارلون اوتو. ميرسي. افيك بليزير سي عصام.